واو، هكا نفقدوا المصداقية اختي. بصح واو، شنو باغي ندير؟ الله غالب، الا نواوي لو كان ما نواويش تما دروك ما كاش كيفاش. واو ولا ماشي واو؟ واو. واو ونص و25. هي كاع باغيتكم تواو لي في هذا الفيديو وكاع تكومونتيو لي واو. يا درا هذا الموديل، la couleur parmi les couleurs اللي يديروا لكم كيما نقولوا éclat في le teint تاعكم، يبيضكم. يعني هاد la couleur بزاف شابه ومتوفر في الوان واحدة اخرى، دوك نشوفوهم البنات. بالك انا الا قال لي اختي نقي روحي قبل ما نبدا عندك ال live، parce que بالك قبل ما يعيني كاش حد انا نعين روحي. اختي انا راني نعين روحي كي نلبس pièce من عندك. شو ولا هذا الحطه، شو ولا هذا ال tissu، شو ولا هذا. ما نقاتلكش اختي، تجري تجري وتسبقي. ها بشوية قارعينا، شوية قارعينا. هذا شحال ما درناش live، هذا شحال. تخلعينا بموديل يا هضره الحطه وغير الكحل، تموتي على الكحل. j'adore. يا بصح اناقة وفخامه اختي، كيف تزيد كحل يبانوا. يبانوا، ايوا. يبانوا اختي. يعطيك الصحة، كلشي يبان. يا درا الشيرات. الهمه. c'est pièce شابه بزاف، تلبس les tailles من 40 من 38 حتى 48. تقدر تخدم لكم sur commande البنات. ال noir راه كاين بزاف، غادي نوري لكم quelques pièces و quelques motifs. عندنا هذا اللي دار ضجه، دخلوا la page تاعها راه طالع explore. عندنا ثاني هذا، هادو ماشي نفس القماش، هذا بالجاكار وهذا موسلين. وعندنا ثاني هذا، يعني ال noir راه عندها في شحال من واه من حاجة. وعندنا ثاني هذا غير كيما الاخر. واه، هذا كيما لي mousseline. mousseline. وعندنا ثاني في ال miroir، noir في ال miroir، parce que ديما تسقسوا على la couleur noire، نقول عطيك عطيك. disponibilité اللي كاينه. وعندنا ثاني في قطيفة الوا ton sur ton. voilà، مرحبا بكم مع لاله مريم، toujours مع les pièces الشابين. وشوفوا لي البنات هذا الحطه وهذا الكافتون كي داير و la couleur. اكدوا لي على الكاسيس، شوفوا لي الكاسيس شحال شباب يا دراشيات. toujours مع الموديل تاع ال miroir اللي راه متوفر normalement في هاد les couleurs. واه. عندنا كنا وريناها لكم déjà، فيه هاد ال bleu pétrole، فيه ال rose، فيه le vert، وفيه ال blanc، وفيه ثاني الغوش. وفيه le noir، ها راه le noir. راه ال mannequin collègue تاعي من عند لاله ماريا toujours، اللي كاع ما تخليكمش تقارعوا وتجيب لكم جديد. مرحبا بكم عندها في وهران، في شوبو، l'avenue شوبو، en face كريم لي شوبو. ساتها لكم في la couleur اللي قلت لكم شابه وال broderie تاعها شابه. شواله هذا في ال blanc ton sur ton. هذا شكون اللي تلبسه؟ تلبسه اللي جاية من العمرة، اللي جاية من الحج، اللي راهم جايين يشوفوها في الشوفه. تلبسه وحده كيما نقولوا في la veille تاع عرسها، تلبسه وحده في الصبحية، يجي في اي مناسبة كيما نقولوا سعيدة. الموديل هذا يلبس les tailles من 38 ل 48. بغيتي plus اختي حتى ل 56 تنجم تخيط لك، mais بهذا القماش من عند لاله ماريا. مرحبا بكم. راكي جابت لنا gamme couleurs في الشباب. هاد الخطرة راني نشوف بلي هاد la couleur راهي غالبه بزاف par rapport les couleurs الاخرين، c'est normal، couleur تاع صيف. toujours في ال tissu تاع ال miroir. شاولا هذا في collection واحدة اخرى. واحدة اخرى. ال miroir راه فيها زوج، راه فيها هذا ال style اللي لبسناه الاول. الاول، وفيها هذا اللي راني لابسه. يعطيك الصحة. نعرف ولا ما نعرفش؟ تعرفي. نعقل صحابي. ولا ما نعقلش؟ تميزي تميزي. تميز تميز بسلامتها. l'essentiel شيلات، هذا ثاني راه فيه une gamme couleurs، دوك نشوفوا les couleurs اللي فيه. فيه blanc. سيلين، فيه le rose، وعندنا ثاني فيه la troisième couleur اللي هي كيما راكم تشوفوا bleu pétrole. toujours لاله ماريا، مرحبا بكم في وهران، في شوبو، l'avenue شوبو، en face كريمري شوبو. صوالح لاله ماريا، الا قلينا نقرا المعوذتين يا اختي باش تسلك على خير. شنو هاد الحطه؟ c'est quoi ça؟ شتو هذا؟ شوفوا لي في هذا الموديل شحال شباب. bon، كيما راكم تشوفوا هذه تاع la nouvelle création هذه. C'est ça. التالية، création التالية تاع l'organza اللي تجي من تحت ومن الفوق يجي قماش اندو. la couleur اختي طاب. ادمان، واه شابه. بزاف شابه. est-ce que فيه d'autres couleurs؟ واه، فيه les couleurs. اللي هما؟ ماريا و toujours la nouvelle collection، ما خلتكمش تريحوا، كل خطره collection جديدة وكل موديل ما يشبهش الموديل. هذا الموديل كيما راكم تشوفوا موديل تاع تليجه، وتليجه عاود انطلق من عند لاله ماريا، تما عاود حياتنا تليجه. شوفوا البنات شحال جاية شابه وخفيفة وتاع الصيف، تلبس في الصيف تليجه شيرات. متوفرة في هاد les couleurs، عندنا la couleur bleue، فيها ال marron وفيها تاني البيضاء. كان بغوا la couleur البنات من عند لاله ماريا toujours. مرحبا بكم في وهران في شوبو، l'avenue تشوفو، en face كريم شوفو تواصل. كيما راكم تشوفوا الاندو، كنتو demandيتو على هاد la gamme تاع les couleurs، وفرت لكم هاد la couleur اللي تلبس les tailles من 36، 38، 40 حتى ل 42 max. يعني 44 غادي يجي كيما جاني انا راه جاني شوية صغير، ف évitez، هذا يلبس maximum taille 42. شوفوا لي البنات شحال شباب ال tissu تاعه و la couleur تاعه تحفة من عند لاله ماريا toujours. مرحبا بكم في وهران في شوبو، l'avenue تشوبو، حدا plutôt en face الكريمري شوبو تاعها مرة. كاينش مازال ما وجدوا. صح، موديل تاع كمخه. كمخه، نسيتها. كمخه، حله جديده. الكمخه بحله جديدة من عند لاله ماريا. شوفوا لي شيرات كي دايره. bon، سفيفه كما راكم تشوفوا entourée بحبيبات الكريستال رقاك. صاي، هذا modèle simple على ال simple، خفيف على الخفيف. يعطيك الصحه. بزاف شباب وما يديمونديش، وموديل يحطك في la zone de confort، معناتها هذا تشريه ما يديكش في ندامه، تشريه يبقى لك في الخزانة شحال وشحال، تعاودي تلبسيه، تعاودي تقعدي في كامل اناقتك، parce que pièce مخيطه خياطة تقليديه، السفيفه في ال simple، finition شابه، والقماش beaucoup plus شباب و la couleur. يا شابه بزاف la couleur شيرات. هذه ما جات blanc cassé، ما جات un jaune، ما جات، l'essentiel couleur شابه. واللي عجبني beaucoup plus، c'est bien que la couleur تاع ال broderie هي اللي راهي مادة كيما نقولوا une beauté la couleur تاع ال caftan. ال modèle هذا يلبس les tailles toujours من 38 ل 48. بغيتي plus اختي contactيها على الرقم 05 40 82 99 27. مرحبا بكم عند بوتيك لاله ماريا في وهران في شوبو، l'avenue تشوبو، en face كريمي شوبو تواس. نكملوا toujours مع بوتيك لاله ماريا و toujours مع la nouvelle collection. شوفوا لي البنات هاد la pièce اللي جاية كيما راكم تشوفوا الخدمة تاع ال miroir، tissu تاع ال miroir جاو هذا ال tissu في جديد. ال miroir كنا شفنا منه موديل وهذا في ال collection جديده. est-ce que فيها gamme couleurs؟ وا، فيها gamme couleurs. وراهم les couleurs؟ ها راهم حداها، شوفي، ها راه ال grenat وا. عندنا في ال grenat، شوفوا كيجي مشعشع، الله الله، هذا في la saké وليبان، فيه vert، bleu roi. صح، هذاك موديل واحد اخر. هذا موديل. واه، توك نلبسو، شوفوا لي. دايما مع لاله اختي لاله. سلمك سلمك اختي، ربي يخليك. توحشتك والله. انا تاني. توحشتها يا ناس، توحشتها. toujours مع لاله ماريا. مرحبا بكم شيرات في شوبو، l'avenue تشوبو، en face كريم شوبو تواز. مرحبا باللي توحشتو بوتيك لاله ماريا، لاله ماريا وفخامة الاسم تكفي. اختي بديتي لي باللون ولا اروع. ها الشواله هذا، اي ما تقولوا لي ni filtre ni والو، صورنا لكم la couleur الحقانيه بكامل عيوبي. انت شابه. ضحيت بالفيلتر اختي باش تشوفي la couleur. ما تهبلينيش يا مدام، راكم ديروا لها ال retour تحصلوا في الفيلتر، تاكلوا الدراهم ايا وتحصلوا في الفيلتر. ها ها la couleur هاي، pièce شابه بزاف، la couleur شابه. بالنسبة للفصاله راكم عارفين الفصاله كي دايره، فصاله تقليدية في الشباب. بالنسبة كيما نقولوا للقماش، قماش الاندو في جديد في الخفيف، اللي لبس les tailles من 38 ل 48، متوفر عند لاله ماريا في وهران في شوبو، l'avenue تشوبو، en face كريم شوبو. هذا هبال شيرات، هذا هبال. هذا كتعطيتني هاد la ceinture شيرات، mais انا préférيتها بهاد la ceinture هذه طبعاته. شوفوا الشيرات ال tissu تاع قطيفة الهواء في الجديد، شوفوا لي شحال شباب. هذا الموسلين غالبه تنجمو تقولوا 70% حتى 80%، تسمى الباقي كاع موسلين، جاي خفيف وشباب، وانا حبيته بزاف بهاد la ceinture، وهو يجيب هاد la ceinture. تسمى اللي بغات هاد la ceinture شادير؟ contacter لاله ماريا على الرقم 05 40 82 99 27. مرحبا بكم. راه فيه des couleurs بزاف شابين. شوفوا les couleurs تاعه. ال blanc، vert وال rose. هذا هو ال rose، ال rose تاعه تاع عروسه تكون جهزوا وتلمو كاع، تبغي تدي une pièce، تدي هاد le rose وفيه هاد le vert وفيه ثاني هذا ال blanc، voilà.